شبيبه، جيت وجبت لكم اكبر مسابقة اللي راح تربحوا فيها هدايا ماما ميا. ماشي واحد وماشي ثلاثه، ستة منكم راح يربحوا الهدايا. استاهلوا. الرابح الاول راح يربح معنا iPhone 13. صديقي، هل على بالك باللي هذا تنجم تبدا به المحتوى عادي؟ اما الزوج والثالث راح يربحوا معنا les laptops، هادو دراهمهم تبداو بهم projet عادي. والرابع والخامس يربحوا معنا مبلغ مالي زايد attaqueur مسني من عند ميناس. اما الاخر يربح معنا chaise gamer، هذا تريح فيه تنسى روحك. وهذه بونيس من عندي، السابع راح يربح bureau professionnel، ديروا لخدمتك ولا لاي حاجة واش حبيتوا نزوجوكم. اما شروط سهلة مهله، لازم تابوني مارسا ترايد ولازم تابوني ميناس 19، وهذا الشرط الوحيد اللي لازم ديرة. ما تنساش طاقي صحابك في التعليقات، ما يهمش شحال، غير باش تسهلوا علينا في السحب. اما اذا راك حاب تزيد la chance تاع الفوز، بارطاجي هذا الفيديو في story، هذا ما كان. والسحب راح يكون امام الجميع بعد اسبوع. ياك المشاركة باطل، شارك وخليها على ربي. بيناتنا علاش تحلف كيما هذه؟ الشروط نعاودهم 19 mille fois، ان شاء الله يربحهم واحد يستاهل. بالتوفيق للجميع.